حبيبتي انا ما بحبش الهزار ده، لو قايمه تشرب وتنامي تاني انجزي عشان ايه ده؟ ليه البطول هجم ولا ايه ده؟ مين ده؟ ده شخص ملبوس، يا اما جن متشكل، يا اما واحد عبيط. كلب بيحلم بقى ان هو ايه؟ طلع يجري في سباق كلاب وبيتوج بجائزه افضل فوق فوق خلاص فوق، طيب فوق، طيب يجيلك تشنجات هتموت. فوق يا حبيبي بس خلاص، هو باكو فوار تبقى زي الفل. ده بعد ما قام برضو ما فاقش، هم يشرب في الحيطه على طول. بس انت بتعمل ايه انت؟ ما فيش حد في الدنيا ياكل حلاوه طحينيه على بطيخ يعني. ايه ده؟ ايوه انت مدمن شاي يعني ولا مدمن؟ احسن فضحه او خضه حاجه من الاثنين. حبيبتي انا ما بحبش الهزار ده، لو قايمه تشرب وتنامي تاني انجزي عشان ايه ده؟ ايوه طب ابعت لنا جواب قول لنا انت بخير ولا ايه؟ ايوه ماله الكابتن؟ ايه ده؟ ده بيتنمر على صاحبه اللي نايم. وانت كمان نايم ليه كده؟